بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندهاش même pas 5 دقائق كنا هنا في الخيمة تاعنا، تهجموا علينا جماعة من الوفد الجزائري اللي بعثوا النظام، بعث 1200 شخص. النظام هذا تهجم علينا هنا في السطو، قالنا رانا بخير، قالنا رانا لاباس بينا، انتم كنتوا ديروا في الفتنه، انتم الدعم فيكم المغاربيه، الدعم فيكم رشاد، انتم ايادي اجنبيه، وهدونا بالقتل. وهذا الاخ معايا من الموت سبوا لي الله قدامه. كنا قاعدين، احنا قاعدين، جاو هما في ربعه، قالوا لي انتم شكون؟ قلنا لهم حنا تاع المفقودين تاع الجزائريين. قالوا لي شكون هما المفقودين؟ عطيونا دليل باللي كاين النظام اللي خطفوا. النظام اللي اختطفوا. قلنا لهم احنا لازم تكونوا حاضرين جسديا وذهنيا باش تعرفوا بهذه القضيه. ديما راه هو قال لما انا نتحداك كان كاين مفقود في الجزائر. قلت لهم احنا عندنا قضايا عادله، احنا سبها طيح لها الكلام. كي طيح لها الكلام انا رياشيت، ناضوا فيا يدزوا فيا. بعد قال لي نقتلك، هددني بالقتل، قال لي تحرك تهديد ولا بالقتل. نقتلك. صار تهديد بالقتل، وحنا الان نحملوا مسؤوليه اي مكروه يصرى وللوفد اللي جا معنا، مسؤوليته نحملوها للنظام المجرم اللي يلاحقنا حتى هنا في تونس ويقمع فينا، وبعد 1200 بلطجي هنا في تونس باش ما يخليناش نوصلوا الوضع الحقيقي اللي نعيشوه في الجزائر، القمع والتهديد والاعتقال والمتابعة القضائية والملاحقات الامنية اللي نعيشوها في الجزائر لحقنا حتى لهنا ويمنعنا من وصول صوتنا. نحملوا مسؤولية اي مكروه يصرى.